اضرب اضرب القط اضرب. هاك هاك. ها بس بالعقل ما تاكلنيش. يا اخي. منا منا منا. هاي هاي. يا بس بك تطرش وتطرشني معك. هي ارواح. هاك هاك منا منا. هي ارواح. ارواح هنا. الحاج. اه. نزلت مع الماء. وين تروح؟ يا الحاج يا الحاج. الماء يروح وانا معقبه. الماء والقط. قسيم يا الحاج ما تاخذ الراي. لا واش ثاني؟ يعني راهي عجباتك هكذا وروحك هكذا مع القط ومع الماء ومع البوادن يعني واش؟ خويا انا عايش معيشة مليحة والحمد لله وراني هاني نعمر في اميها ربي في القط وحامد واش عطاني ربي نجهله. راك متعبني يا الحاج. لا نتعبك خويا. قسيم غير راك متعبني ومبلوكيني. لا مبلوكيك يا صاحبي، لا انا راك تشوف فيا جبل ولا دودانه باه نبلوكيك، راك كبير راك اكثر مني، روح تسرح على روحك الدنيا قدام، شنو بلوكيك انايا؟ سرح انايا انا نطلق كرعيك. نطلق كرعي انا وكان ما جيتش انت خويا زمن وين نروح هكذا يقولوا لي خو الحاج خو الحاج، والله ما على بالي بك، انت كلي راك واقف لي في الطريق. انا لو كان تخليني نهار وحدي إيه. نهار انا اللي نكوموندي وانا اللي نصرف. لا راني مبهدلك انا والله. ماشي راك مبهدلني بس راك تبلوكيني انا. واش خصني انا تمشي برا يقول لك هو خو الحاج انسان مؤمن تاقي لاباس عليا، انا الفقر هذا هذه هو. هي هذه هي اللي راهي مبلوكيتنا تاع تاقي وهو مؤمن. والله les affaires ما يمشيوش مع هذه وتاقي وهو مؤمن. واش هو باش تكون هذا على الملل؟ بالك. واش نبغي ندير؟ لا احنا زعما رانا نكفروا انت راك تاقي وحنا نحرقوا في الجوامع. واش تحبيت انا نقول؟ نخدموا انا نافيكي وانا ننشطوا. واش دير انا واش بيك واش راك تهضر مانيش فاهمك. اودي شوف تعرف كلمة هذا بهذا وهذا بربي؟ ايه تعرفها هذه؟ نعرفها ايه. هذا بهذا وهذا بربي، يعني مثلا الانسان انا عندي جماعة نعرفهم. ايه انا جماعة واش يهمني فيهم هذه الجماعة لا كان يليقوا ولا ما يليقوش، انا اللي يهمني فيهم كيسقدوا لي الطريق، انت دائما راني شفتك مع فلان هذا كاو فيه هذا كاو فيه هذا كاو فيه، سما هذا الغاشي كامل انايا نولي نحاوزهم والريح نتبع فيك من الجامع للعين انت والقط هذا راح المشاريع راحت les affaires. وباب الراي دوك حنا زدنا هكذا، جدنا مواسي هكذا، بوينا مواسي هكذا، زدنا لقينا الاصول تاعنا ونحشموا ناس نحشموا، حنا ما نروحوش نطبطبوا على البيبان، ما نقدروش نبهدلوا رواحنا، ماناش خطافين، ماناش سراقين، ربي واش عطانا ربي ناكلوا. justement ها قط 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 راه عايش. justement هذيك هي انت خرجت لبويك، انا ما خرجت لبوي. ها واش ما كانش واحد هلكنا قد بوينا. واش هي؟ خاطرك شبوينا نهار طولك هو هز راسك في السماء، هقول صباح الخير، هقول السلام، هستظرف مع الناس، هانا استظرفنا، هانا قلنا صباح الخير، واش ربحنا؟ ها؟ المفيد واش راك باغي تقول درك؟ مفيد راح نقول لك حبس هذه العقلية وال comportement هذا وتبعني. إيه. خليني نديريجي، خليني نعرفك بجماعة. قسيم قسيم يا العين هذه اللي نهار طول مطيحت لك كتافك هذا اللبادن الغاز والعين يلحقوك للدار. لا راك حابني نتبعك انا، تمشي مع الجماعة تبع لي في جماعة ال vote وجماعه التمسخير وها نروح نسيد الوالي وروح نسيد ال maire ودور منا وتسحلل وهذا les affaires والتمسخير تاع كذا ونخلي اصلي منا ونولي انا نبدل وجهي ونولي كي الطلاب ونضرب الشتاء لكل واحد. انا تربيت انا راسي ما نمشطوش راسي تلمو نعرف بروصا راسي ما نمشطوش. وراي عجباتك هذه؟ مليحة انا ما نضربش الشيء. انا مانيش شيات. انا قلت وين naviguer تحطوا يبروسي. هذاك ال navigation اخويا نهار كامل انت تشيت للناس من واحد لواحد وتشكر وتفلسف. انا خدام. عيش واش عشت؟ انا خدام اسمع، انا خدام، انا يخطيني هذا بهذا وما نديش la marge تاعي مع هذا وندي لهذا cadeau وهذا يجيب لي cadeau وهذا يوصلني لهذا هذا وانا نوصل هذاك لهذاك. انا تقدر تقول انا هو الوسيط. انت الوسيط. دايما الوسيط. الله يبارك. اسمع خويا درك انت راك حاب انا ما عجبتكش في السيرة تاعي وحاب نتبعك انا في السيرة تاعك، انا نتبعك انت ونولي نشيت الاخر نشيت. يا انا ما نشتيش هادو المسؤولين، ما نحبهمش ما نشتيهمش، خاطرك هادو تاع profitage وتاع تمسخير وتاخر. شوف وين راني عايشين، كاش واحد جا طلع لي هنايا وقال لي اروح نسقم لك دارك ما يطلش عليك. كاش واحد قال لي اروح نسقم لك الحيط تاعك ما يطلش يجوا عليك. يسلكوا عليا في l'électricité. كنا هكذا حنا. عندهم الحق يديروا فيك ما اكثر. كيما انت فوقني كيما انت. يديروا فيك ما اكثر خاطرك انت ما حبيتش تفيق. ما نفيقش انايا، انا راني في اصلي. شوف لبستك، شوف كي شي واحد بقى كيما هكذا من غيرك انت. ايوا انت درت حتى القاوري انت. فيق يا راجل. تبع مليح. فيق البس سروال وفيستك تاع الناس وتسرح. انا راني نقول اسمع، انا الشتاء ما نضربهاش وهذو المسؤولين ما نحوش عليهم وروح لهم انت ال maire اللي نفوطيو عليه يهردنا. حنا مازلنا هنا على بالك رانا واش من عام رانا في 2000. مازال ما لقاولناش حل. normalement حنا على البلاد انا عايشينها، normalement راهي تهبط لنا coptère من الفوق وترفد لنا الزبل تاعنا من باب دارنا، parce que التقدم. هاد البلاصة راهي فيها خير وفيها رزق، هذه هنا استقلت الجزائر، مازلنا حنا نمشي. انت اسمع، ما تهرجنيش، ربي يعيشك، وفمي راهو normal، راني formal، خليني. تبدلوا انتم العقليه، المسؤولين يتبدلوا، انت ما بدلتش عقلك، انت ومثالك ما بدلتوش. واش دارك؟ داروا لك في ال cerveau ولا واش يدير لك؟ بدلوا لك وجهك في بلاصتو دقيقة وحس واش راه يحس مسكين الوالي. الوالي انا كيعود يحكي لي، انا des fois نبكي، الدمعة تطيح لي. قسيم يقعد يحكي لك كيفاش عايش ولا او عايش عر منك الوالي، واش تحسب؟ هيا نوض امشي بعد، هيا بعد عليه جدي، امشينا على خماج. اقسم بالله غير ناكل لك المخ تاعك. الوالي تبكي، انا مالا الوالي الى عاد الوالي تاع البلاد نطلع عليه نبكي، انا مالا انا واش نصراني؟ انا نخرج من عقلي انايا والله. انا الراجل تقيا من الهضرة. خماج هذا جيت لعندي انا تخسر لي في نهاري، مشي الله لا تربحك.